يعني ما بيكفي العالم تهجرت، تركت محلاتها وممتلكاتها وراحوا يلتجئوا للمدارس والجوامع والكنائس والملاجئ، لسه محلاتهم ما خلصت من النظام المجرم من اجرامهم. هاي الدمار محلات، المحل التجاري شو دخلوا؟ محل التجاري شو دخلوا حتى يدمروه؟ يا بيدمروا المحل، يا بيحترق بالقصر قنابل حارقة، يا اما بيسرقوه، يعني ما في شيء عم يحسن من النظام. يعني طلعنا يمين محلات عم تتدمر، طلعنا شمال محلات عم تتدمر، ما في شيء، حتى الحجر ما سلم هالنظام. فمين هون الارهابي؟ مبين عن الارهابي هو هالمجرم بشار اللي عم يدمر سوريا بس مشان يبقى على كرسي، ولسه الدمار عم يزداد، والقصف مستمر، والقناصات منتشرة. هذا سوق، هاي محلات تجارية، وين العالم؟ وين البشر؟ شو صابهم؟ معقولين لساتهم عايشين؟ معقول مصابين؟ معقول يستشهدوا؟ بدنا نتوقع كل شيء.